صباحة يوم من أيام الشتاء، على هذا الجزء من الأطلس المتوسط الذي يتثاءب كسلاً للاستيقاظ واستقبال يوم جديد، تشرق الشمس ببطء لتعلو السماء وتبسط أشعتها الدافئة في كل الأرجاء، فينقشع الضباب ويتبدد السحاب وتتوارى الظلال خلف الأبواب، وتتحول قطيرات الرذاذ المنبعثة من الشلالات إلى بخار يملأ المكان نقاء ويعطي الصباح صفاء والبيئة حسنا وبهاء. بيئة تستنشق ملء رئتيها هواء صحيا بحلول كل يوم جديد، وتزداد تفاؤلا وطموحا مع إشراقة كل فجر وليد. كل صباح نترقب رؤيتك، كل صباح يحدونا الأمل في لقائك، نتفحص الآفاق علنا نراك، نحن نعلم أنك هناك في مكان ما تراقبنا، نسمع أنفاسك، نحس بزفراتك، نشعر بقربك، نحن نعلم هيبتك وقدرتك على التمويه حتى تظل بعيدا عن الأنظار، لكننا سنظل متشبثين بالأمل، سنظل في الانتظار نأمل ونحلم، لأننا نملك من الصبر والوسائل ما يجعلنا متفائلين، نملك إدراك وحس المغامرين، ونرجو رؤيتك والعثور عليك ولو بعد حين. في انتظار ذلك اليوم نتابع السفر، لتقع أبصارنا على مجموعة من الأطيار تنتقل من غصن إلى غصن على الأشجار، تستمتع بالدفء وحلاوة النهار وتردد المدح والثناء، معلنة بداية يوم كله استبشار. بين الحشائش والأعشاب مخلوقات تهز ذيولها منشغلة بالبحث عن الطعام. إنها دجاج الماء. طيور مائية خجولة تمشي على طول ضفاف الأنهار، غالبا ما تجري للابتعاد عن الأعين وتحاشي الأنظار، وغالبا ما تعيش مختبئة متوارية عن الأبصار. تعيش بالقرب من الشواطئ، في البحيرات والمستنقعات العذبة، وهي سباحة ماهرة. تغوص في الماء رافعة قدميها وذيلها فوق سطح الماء، لكنها لا تحسن الطيران، إذ تطير بصعوبة وتثقل دون أن ترتفع كثيرا عن سطح الماء. يفضل دجاج الماء حياة العزلة، فهو يبتعد عن كل ما يمكن أن يهدده، لكنه يدافع عن منطقته بجرأة وشجاعة.
تتغذى هذه الطيور على الأسماك والحيوانات المائية الصغيرة والرخويات والضفادع والحشرات، كما تأكل الحشائش والنباتات. تعتمد في مشيها على النباتات الطافية على وجه الماء وفي الأوحال على ساقيها القويتين ذات الأصابع الطويلة. يشتهر دجاج الماء بحاسة شم حادة قوية تسمح له بالعثور على طعامه وتفادي أعدائه بسهولة، ويبني أعشاشه من أوراق النباتات الجافة على أغصان النباتات المائية أو في حفر يحفرها على الشواطئ، حيث تضع الأنثى من 3 إلى 5 بيضات مصفرة اللون منقطة بنقط داكنة بنية. فيما مضى كانت مياه الأنهار الوفيرة تتدفق بغزارة عبر سرير الوادي محدثة حفرا عميقة في بعض الأماكن. مع توالي نوبات الجفاف شكلت هذه الحفر سلسلة من السدود، وشكلت القصور والمنحدرات مجموعة من الشلالات أودعت بها المياه كميات هائلة من الرواسب يسميها الجيولوجيون بالترافرتان أو الستائر. الترافرتان صخور رسوبية جيرية ناتجة عن كائنات حية تعيش في ظروف مائية معينة. بتصلب بقايا هذه الكائنات تتكون طبقات رقيقة تتراكب فيما بينها لتعطي هذه الصخور الرسوبية بألوانها العديدة والمتغيرة حسب الشوائب التي تحتوي عليها وبتجاويفها الصغيرة الموزعة عليها بشكل غير متساو. تتشكل الستائر في البيئات المائية كالينابيع أو الجداول التي تضم شلالات صغيرة، ولكي تتكون يجب أن يحتوي الماء على نسبة كبيرة من الكربونات التي تترسب بملامسة الهواء وتتبلور في ظروف معينة كارتفاع درجة الحرارة المحيطة وزيادة أكسدة المياه ووجود كائنات حية بها مثل الطحالب والفطريات والبكتيريا. أثناء التكوين تستمر هذه الكائنات النباتية المغلفة بطبقة من الكربونات في النمو، لكنها تتحلل شيئا فشيئا وبشكل تدريجي، ولا يبقى منها إلا ما هو معدني. خلفت شلالات تدوت هذه أشكالا كارستية منحت السكوريين القدامى تجويفات عميقة إلى حد ما استقروا بها واتخذوها بيوتا وملاجئ. لقد عرفوا هذا النوع من المغاور منذ عصور ما قبل التاريخ، واختاروا السكن بها لصلابتها وما كانت توفره من أمن وأمان. هادو لي كغوت كانوا قدامين معروفين هنا تيسكنوا فيهم الناس بصوتهم. كاين هاد النموذج هادو اللي قدامنا، وكاينين ثاني البعض منهم لا. هذا كان ساكن فيه هنايا جدي، كان ربى الأسرة ديالو قبل ما تكون عنده هاد الدار هادي هنايا. كان تيتعاطى الرعي في المغارة. كان ساكن في شي مغارة هنا؟ كان ساكن في هاد المغارة هادي هنايا. وكان عنده الأسرة ديالو تما، تزادوا عنده الأبناء تما قبل ما يبني هاد الدار هادي. وكان تيتعاطى الرعي في المنطقة هنا وكسابو. هاد المغارات اللي ساكن فيهم الناس واش كانوا مسدودين كيفاش الريح لهم ولا التحية طاحهم؟ لا هكا كانوا مبنيين بالحجر، وهكا ما تيدخلش بزاف، ما تيكونوا لداخل اغلبيه. المغارات واش كانوا الناس كانوا قبل ما يكونوا الناس ساكنين في البلاصه؟ من طبيعه الحال اول واحد السلطان هنا في هاد الدوار هذا راه السلطان في هاد الكيفان هذا قبل ما يكون الدوار قبل ما يكون حتى انسان هنايا. ومن بعد يعني عاد بداو يعني ملكيه تكون عندهم داك تيرعاو ولا تيسرحوا قبل.
وعاد مثلا يشريو الدار ولا الاراضي وعاد تيبيعوا. لان حنا الجد ديالنا حنا هاد العائله الدوار كامل عنده نفس الاسم العائلي، وجدنا واحد هو اللي سكن هنايا، ومن بعد عاد تتفرعوا. هنا غتكون ديك حوالي 6 ديال المغارات، 6 المغارات اليوم تسكنوا. هادو تسكنوا، هادو بالضبط تسكنوا. وكاين اخر واحد هنا اللي كان ساكن اخر مره تيتحول من هنايا في 1993، وكان عنده حوالي 100 راس من الماعز. كل شيء المغارات. كل وحده تتعرف المكان ديالها في المغارات. وكان غير بالحجر، حتى عيتي في الباب ديال المغارات يبني غير بالحجر والتراب. إن الأطلس المتوسط ولسوء الحظ لم يحظى بالقيمة التي يستحق، فبالرغم من جمال طبيعته البرية وتنوع تشكيلاته الجيولوجية وكثرة كهوفه الشاهدة على عراقة أهله لم يتم تثمينه، في حين أن الإمكانيات التي يتوفر عليها يمكن أن تستغل في جذب عدد كثير من الزوار وخلق سياحة بيئية مزدهرة تعود عليه بالنفع العميم. غير بعيد عن هنا يملأ طائر السمان الرحب تغريدا. طائر صداح من عائلة الشحروريات، معروف بترنيمه الخاص الذي أعطاه اسم طائر السمان المغرد. بني ذو جانب سفلي أبيض مزين بنقاط داكنة كبيرة، خجول منطوٍ بطبعه. تعيش طيور السمان المغردة منعزلة وتدافع بشدة عن أراضيها ومواردها الغذائية. تتردد بالأخص على المراعي والأراضي المفتوحة التي تمكنها من رؤية كل ما حولها بوضوح والهروب في حالة الخطر. وتفضل الحدائق والبساتين والأماكن العارية قليلة الأشجار، حيث تجول في وضع متوتر باحثة عن الديدان التي تشكل الجزء الكبير من نظامها الغذائي المتنوع. تبني أعشاشها بأعلى الأشجار أو فوق الحيطان على شكل وعاء مقفول بالطين، تبيض به 4 إلى 5 بيضات مرقطة بالأزرق. بالجوار يبحث أحد كبار المغردين صباحا عن غذائه، إنه الشحرور. طائر قارد يجري تارة وينط تارة أخرى، ثم يميل رأسه من حين لحين نحو الأرض لينظر عله يبصر أو يسمع دبيب حشرة أو سحلية أو دودة أو عنكبوت أو حلزون أو خنفساء. يمكن للشحرور الذكر أن يغرد في أي وقت من أوقات النهار، إلا أن الشروق والغروب هو الوقت الذي يصدر فيه أقوى وأعذب تغاريده. لإعادة تشجير الغابة يتم انتقاء الأنواع الشجرية النبيلة التي تتكيف مع مناخ وتربة وتضاريس المنطقة وتنوعها البيولوجي. ولضمان العملية أنشئ مستنبت تدوت الذي يعتبر نموذجا للمشاريع الناجحة لتجديد غابات الأطلس المتوسط. من هذا المبنى الذي يعود للحقبة الاستعمارية والذي لا يزال يحتفظ بمظهره المعماري الفرنسي تتم الإدارة والتسيير.
منطقة سكورة معروفة بالمؤهلات الطبيعية ديالها والحيوانية أيضا. ما نساوش أنها تتواجد بها عدة أصناف حيوانية ونباتية. المستعمر اختار هذه المنطقة هذه كمنطقة ذات عوالم طبيعية جد مختلفة، لذلك قام بإنشاء مركز في عام 1946 بهذه المنطقة اللي بالضبط سميتها تادوت، ودار معاه واحد المشتل. وإلى يومنا هذا المشتل هذا باقي في الاستمرارية ديالو، وكيف ما تنشوفوا أنه باقي العطاء كاين. هذا المشتل هذا تيتم الدور ديالو في تكوين عدة أصناف طبيعية وغابوية، من بينها أرز الأطلس، البلوط الأخضر، وعدة أصناف أخرى مثل الأزير، وذلك حسب برنامج اللي تدير المياه والغابات مسبقا كل عام. هذه الأصناف يتم توظيفها وغرسها في المناطق الغابوية. إن هذا المستنبت له طموح نبيل لإثارة انتباه مختلف الشركاء للفرص التي يمكنها أن تعزز التنمية الاقتصادية المستدامة لحالة المرأة الريفية. فاستقلال المرأة الاقتصادي هو الشرط الأول لتحقيق المساواة بين الجنسين بشكل فعال، والخطوة الرئيسية للقضاء على الفقر وضمان النمو الاقتصادي الشامل. السلام عيشة. سلام. للزرعات؟ اييه. هذا معطي هذا مش زريعة؟ واه. اليوم بفضل هذا المشروع العامل على الاندماج السوسيو اقتصادي للمرأة الريفية، استفادت هذه الأخيرة من الدعم والتكوين بشراكة مع المندوبية السامية للمياه والغابات ومكافحة التصحر. الخدمة الجرطة لقور خد لا توعد خد الخدمة لا تشتني الزريعة لا نزرعت نشاك تشيرتين دورتي لي الزريعة عاود لا تكسر ثوجها صافي وين نخدم زرع خاص الدنيا منها خير ما تكتورشينها. لا يبغي لا خدمخ حيت يبي يموت لا خدمخ زي شحال يزيد التسعينات نمشي لا خدم خدها ماشي خاص زعما ماشي خاص. المهم لا خدمخ بزاف دا زيد التسعينات الدور غريتي لي خدمه هذا لا قول خدت غير خيت هدا عاود لا قارنيه لا قول خد لا خدمخ تي مغارين قوت ندير وقت الزريعه لا تيلين خاصه لا 40 انت مطوط لا تيلين الواشون لا تيلين عيالين تيشيرتين كلشي لا تخلط. هذا المياه والغابات تتقوم على أنها تخدم السكينة المحلية في هذا المشتل هذا. السكينة اللي تتخدم في هذا المشتل هذا هي تتخدم حسب عدة مراحل. المرحلة الأولى هي اللي تكون ديال غرس البذور في البورطوار مثلا، تما فين تكون ديك الازدهارية وتكون العدد ديالهم كثير. هاد السكينة هذه بمرور السنين ولات عارفة الدور ديالها، وكل عام تقريبا نفس المراحل تتعاودوا. والسكينة راه الحمد لله تنشوفوا الغرس راه تيوصل لي كونديسيون اللي مطلوبين. المعايير اللي تطلبها المندوبية السامية للمياه والغابات راه تيوصلوا لهم النباتات اللي تتم توظيفها في الغابة ديك الساعات ويتم غرسها. للتعامل مع البذور بشكل صحيح يجب أن تكون المزارعة على دراية ببعض مبادئ علم الأحياء، كما أن معرفة جيدة بالفينولوجيا وفترة الإزهار ستسمح باختيار أنسب الفترات وأفضل الطرق لحصاد وجمع بذور الأنواع النباتية المراد زرعها. زيادة على ذلك، فإن معرفة كيفية تطور البذور في الطبيعة مسألة ضرورية للتعامل معها كتخزينها ومعالجتها. هذه النساء العاملات في المستنبت يقومن بمعالجة الشتائل الموجهة لتجديد غابات الأطلس المتوسط وإعادة تشجيرها. تمر
تمر هذه العملية عبر عدة مراحل، من زراعة البذور إلى نقل الشتائل من المستنبت وإعادة غرسها وإزالة الأعشاب الضارة عنها وسقيها على مدار السنة. هناك عدة مراحل أخرى تدوز منها هذا الغرس هذا باش أنه تنحاولوا نعطيوه لي كونديسيون اللي غادي يلقى من بعد في الغابة مثلا، باش هذا الغرس هذا مني غادي يمشي للغابة ولا يمشي للجبال يكون ديجا مولف لي كونديسيون ديال هذه المنطقة هذه، وباش هذا الغرس هذا ينجح لينا وما يكونش واحد ضياع لهذا البرنامج اللي العام كامل والمندوبية تتسهر عليه، المندوبية السامية للمياه والغابات، والناس اللي ديال هذه المنطقة تا هما يشوفوا هذاك البرنامج صالح ليهم وصادق. لقد أصبح غرس الغابات ضرورياً لتجديد غاباتنا والمساهمة الفعالة في التحدي الإيكولوجي الذي ينتظرنا. خلال جولتنا بهذه الربوع أثار استغرابنا وجود مساكن قديمة من طين. رغم قساوة الطقس بهذه المنطقة إلا أن سكانها اعتمدوا لبناء هذه المساكن على الطين كمادة أساسية. ربما كان الأمر بسبب ضعف إمكانياتهم واعتيادهم على الترحال. لكن أستغني الدور الصلبة المتينة عن الهجرة والتنقل؟ من بعيد تتراءى قصبة تشبه سفينة عظيمة توعرت بين منعرجات النهر. هيكل مهجور موضوع على رعن صخري يمكن الوصول إليه عبر مسار ضيق. هذه السفينة الشبح ليست سوى دوار التفردست الواقع في منتصف الطريق بين مدينتي بولمان وسكورنداز. هذه التسمية مأخوذة من كلمة فردوس ذات الأصل العربي والتي تعني الجنة أو الوادي الخصيب، أضيفت على أولها وآخرها تاء التأنيث فأصبحت كلمة تفردست، وبذلك تدخل القاموس الأمازيغي. قلعة تكون مع الجبل كتلة واحدة، أزقتها صامتة ومبانيها خرساء، باستثناء هذا المسجد الذي كان نشيطا يستقبل الكثير من المصلين. اليوم ها قد صارت قرية بلا روح، قرية غارقة في صمت رهيب، تبدو وكأن الزمان بها قد توقف. دورها فارغة مغبرة وحجراتها خالية تقطنها الوحشة والسكون.
إنشاءاتها لا تزال تبدو متماسكة رغم أن المواد المستخدمة في بنائها بدائية بسيطة استخرجت من المكان نفسه: حجارة، طين، قش وأعمدة أرز. هذه القرية الجميلة الخلابة محاطة بواد من 3 جوانب وبسلسلة من التلال تجعل الوصول إليها صعبا وغزوها مستحيلا، وهو ما يشكل ميزة كبرى للسكان وحماية لهم ولأراضيهم ضد كل مهاجم. في الأسفل هناك جسر ضيق، وعلى الضفة اليمنى للوادي طريق وحيد صاعد إلى هذا الموقع المحصن بشكل طبيعي. يحكى أن هذا الجسر بني خلال فترة الاستعمار من طرف ضابط من الجيش الفرنسي وقع في حب فتاة من فتيات القرية. للوصول إلى عشيقته أمر ببناء هذا الجسر الذي بقي معلمة تاريخية فريدة. مع بداية العصرنة وبظهور الإسمنت والطرق المعبدة، بدأ السكان يتخلون تدريجيا عن قريتهم القديمة هذه ليشيدوا مساكن أكثر متانة بجوار الطرق، مخلفين وراءهم مآثر تحكي عما كانوا يعيشونه من رقي وازدهار. هذه المطاحن بقيت شاهدة على عصر مزدهر وعهد مجيد، حيث برع السكان في الحرف والصناعات التقليدية وفي التجارة والبناء الصلب المتين. إن المكان الذي تحتله تفردوست في وادي جيجو العميق المتعرج البعيد عن طرق الاتصال الرئيسية، وموقعها في الجزء المحوري من قاعرة سكورة بخصائصها الجيومورفولوجية الفريدة، تعطي المكان أهمية علمية كبرى مقترنة بقيمة جمالية إضافية. هذا الموقع الجغرافي يمثل إمكانيات كبيرة يمكن استغلالها في المشاريع الاقتصادية المرتبطة بالتنمية المستدامة خارج الدوائر السياحية التقليدية، وبذلك ستكون تفردوست تراثاً ثقافياً وطبيعياً يجذب الزوار المهتمين بالسياحة البيئية المسؤولة. على ضفاف وادي جيجو يتسكع طائر يكثر من تحريك ذيله. إنه الذعرة، طائر يعتمد كثيرا على المياه خاصة منها الجارية. تبني طيور الذعرة أعشاشها على طول مجاري الأنهار وعلى التلال والجبال، سواء في الغابات المليئة بالأشجار أو في الأماكن المفتوحة. خارج موسم التعشيش تصل حتى المناطق المنخفضة بما في ذلك السواحل ومصبات الأنهار، ويمكن العثور عليها على ضفاف كل أنواع الموائل المائية تقريبا. تجوب الصخور والشواطئ المغطاة بالحصى
وتتردد كثيرا على الأحواض المائية لالتقاط فرائسها المتمثلة أساسا في الحشرات المائية ويرقاتها، وفي الأسماك الصغيرة والشراغيف وأنواع كثيرة من الحيوانات المائية. إلى جانب هذا النوع من الطيور هناك نوع آخر، الترنجي، طائر السهول والجبال متوسطة الارتفاع، يحب الاستمتاع بأشعة الشمس، لذلك فهو ينجذب نحو المناطق الجنوبية. ليس بطائر غابوي ولا بطائر الأوساط الزراعية، فهو يبحث عن الأماكن شبه المفتوحة المليئة بالأشجار والشجيرات المورقة حيث يمكنه التعشيش، وعن المساحات المفتوحة الغنية بالنباتات العشبية حيث يمكنه التغذي. يعلن عن عودته من هجرته بأزيزه المعتاد الذي يشير إلى أن الأيام المشمسة قد حانت. الهدهد يعد وجوده ومشاهدته علامة على نقاء البيئة من المبيدات الحشرية. يعتبر من أصدقاء الفلاحين إذ يقدم لهم خدمات جليلة بتنظيف الأرض من اليرقات والديدان. على نفس المكان يتردد الأبلق أسود الأذن، طائر من فصيلة صائدات الذباب، يتغذى على الحشرات التي يصطاد بين الصخور. على الأرض ينط أكثر مما يجري. من الطيور المهاجرة، يقضي الشتاء في السافانا شبه الصحراوية المكسوة بأشجار الصمت. من تفردوست عدنا إلى سكورا، منطقة رائعة ذات مؤهلات طبيعية هائلة جذابة ونظم أيكولوجية غنية متنوعة تتمثل في مجموعة من المناظر الطبيعية ذات الجمال الاستثنائي وفي التراث الثقافي الذي يحاول السكان استغلاله والحفاظ عليه بتطوير السياحة بطرقهم الخاصة، كما هو الحال بالنسبة لمبادرة رشيد الفردية. هذا الماء ديال الشلال ديما كاين طول العام ما كيحبش؟ لا بالعكس، عندنا هذا الماء على طول السنة، في الصيف وفي الشتاء. وكاين واحد لاسوس تسمى عين تادوت، هي اللي تتزود هذا الشلال هذا وجوج شلالات اخرين. وراك سكورا معروفه بثلاثه ديال الكاسكات ومنهم هذا الميت. الصيف ما كاينش. الصيف لا، على طول العام، على طول السنه. ومن بعد ملي كنت تنجي هنايا في العطل، من بعد جاتني فكره انني ندير الدار نحولها الى مأوى سياحي باش نشارك الزوار معنا في هذا البانوراما اللي هنايا. كاين تيجيو، كاين مغاربه وكاين الاجانب، وتنظموا بالنسبه للانشطه اللي تنعتمدوا عليها غالبا في العام ديالي هو السياحه الرياضيه وبالخصوص السياحه الجبليه، لي غوندوني ولي سيركوي توريستيك في لا ريجيون كامله. يستقبل رشيد الزوار الباحثين عن الراحة والهدوء ويستضيفهم بمنزله الريفي المتواضع كمضيف محترف مسؤول. اليوم يحل جون وهيلين على رشيد، وقد أعجبا ببيته الذي يلفه جمال هذه البيئة الساحرة. بالنسبة لهيلين فهذا هو سفرها الثاني للمكان، حيث فتنت به فقررت العودة إليه رفقة جون. C'est ma première fois au Maroc, je suis arrivé du coup il y a un jour et j'avais vraiment envie de me dépayser
Et c'est vrai que je suis agréablement surpris par la richesse des paysages, des couleurs. Il y a de la terre rouge, il y a de la pierre blanche, il y a de la verdure, un ciel bleu. Je suis ici présent avec ma copine Hélène qui travaille à Fès, donc qui connaît un peu la région, qui a eu la chance de la visiter. Donc elle m'a promis un beau voyage ici. Et surtout pour l'hospitalité des gens, on a eu la chance de visiter une maison berbère avec Ali et sa mère. Et Hélène m'a prévu une petite excursion, notamment dans les trous de l'Audite ou des choses comme ça. Donc j'ai vraiment hâte de découvrir le fond, la richesse et tout ce qu'il y a dans cette région du Maroc. Donc moi c'est vrai que j'ai eu l'occasion de venir à peu près en fin janvier quand je suis arrivée au Maroc. Et du coup j'ai découvert cette région du Moyen Atlas, notamment Skoura. Et à cette époque-là c'était vraiment très joli aussi parce que déjà il y avait de la neige. C'est un endroit vraiment parfait pour faire de la randonnée pour les amateurs de marche, notamment le massif du Tichoukt. Et sinon il y a aussi des très belles cascades, au nombre de 4 il me semble. Et la balade, on avait également fait une balade dans les villages plus hauts, avec un guide également, et donc voilà, c'était très agréable. إن مبادرة رشيد في تهيئة هذا الفضاء الذي خصصه لاستقبال الزوار مبادرة رائدة، وطريقته في ترتيب الموقع وبراعته في إضفاء النمط الريفي على الأماكن التي يسعى السواح لزيارتها تأثيرهم ببساطتها وسحرها. Qui a l'idée très intelligente d'investir. On se trouve maintenant dans la salle à manger de M. Rachid qui a eu une idée très intelligente d'investir la montagne, comme vous voyez là, cette roche-là, c'est une roche qui sort de la montagne. Il a essayé de profiter avec le matériau de la région, la forêt juste à côté, de faire ce genre de plafond suspendu purement berbère, avec des poutres croisées. C'est une idée géniale. Très simple, la simplicité c'est la meilleure des beautés. Les gens de la région vivent encore dans les trous de l'Audite ? De toute façon, en général, dans la région du Moyen Atlas, l'origine c'était les troglodytes. Les gens ils vivaient dans les grottes. Après, ils sortent des troglodytes. Elle utilise le matériau de la forêt. Après, elle utilise par exemple la laine du bétail pour fabriquer ce qu'on appelle les tentes, comme les tentes des nomades. Jusqu'à les trucs modernes, l'architecture, le béton, ça dépend par exemple de la zone. من بين الأشكال التي نحتتها التعرية بهذه المنطقة شكل رأس غوريلا، تبدو وكأنها تراقب المكان وتبارك مبادرات سكان القرية الذين يسعون للنهوض بالمنطقة. هنا تيجون أغلبية الناس سواء من الناس ديال سكورة ولا خارج ديال سكورة، تيشوفوا هاد البلاصة بالضبط. عندنا واحد وجه ديال غوريلا تيعطي واحد المنظر، وهذا تيثير الانتباه ديال الزوار اللي تيجيو لنا تيشوفوا هذه المنطقه. إن تم تطوير كل هذه المؤهلات واستغلالها بشكل صحيح، سيتم لا محالة تحقيق سياحة بيئية مستدامة بأقل التكاليف.
وخلال رحلتنا هذه علمنا أنه سيتم تنظيم مهرجان كبير في أجدير تحت شعار العمل الثقافي الأمازيغي رافعة أساسية لتنمية المناطق الجبلية. للمساهمة في التذكير بأهمية المناطق الجبلية في الحفاظ على الجانب التاريخي للغة الأمازيغية والتراث غير المادي لقبائل زيان، ولإيماننا بأهمية تغطية هذا المهرجان، انتقلنا إلى مكان تنظيمه. تميز مهرجان أجدير زوران بتقديم مجموعة من الأنشطة الثقافية والفنية التي تم تنظيمها بفضل مساهمة المجتمع المدني من أجل تعزيز التراث الأمازيغي من خلال الأبعاد الثقافية والتاريخية والحضارية. على المستوى الفني قدمت أكثر من 74 فرقة فولكلورية محلية ووطنية أساليبا مختلفة من رقصة أحدوس، وقدمت فرق الخيالة التي جاءت من كل القبائل المجاورة والمرتدية بفخر واعتزاز أبهى الحلل عروضا في الفروسية أظهرت من خلالها دور الفرسان في المقاومة خلال الحقبة الاستعمارية. رقعة من فسيفساء رائعة تشمل أكثر من 28 سربة تضم كل واحدة من 12 إلى 14 فارساً. هذا الحدث يسلط الضوء على خصوصية الثقافة والتراث المحليين، بالإضافة إلى جميع الأشكال التعبيرية والطبيعية التي يزخر بها إقليم خنيفرة.